الانذار الاخير لكازينيات يلي بمعربة. ما بدنا مرائس، ما بدنا مرائس. هي شو مضايقتكم الكازينات؟ الكازينوهات ما عم يطلعوا سكرانين الصبح، تقاليدنا. عم يطلعوا الصبح بكير سكرانين، بكون طالع الاولاد من المدارس، بنات نسوان رايحة جاي. انتم بهذا الشيء، هن هدول صحابين مو صحابين مصالح وعم يعملوا سياحة للبلد. ما بدنا مرائس، ما بدنا مرائس، ما بدنا مرائس، ما بدنا بمعربة كازينوهات، خلاص. يروحوا ينقلعوا، كل واحد يفتح كازينو ببلده. من الاخر كازينوهات ما بدنا. ومدينة معربة ما بدهم المرائس، مراقص دعارة ما بدنا. ثورة تموا 10 سنين مسكرين، ما قطع رزقتهم، مرائس كازينوهات ما بدنا. في ناس كثير من اهالي معربة هن اللي عم يروحوا. لا عم يروح يلا بعيد، يروح على بلده يسوي كازينو ببلده بضيعته. اهالي شرف ولا يقبلون على انفسهم الا الدين. انتوا عندكم هون مصدر دخل عم يفوت على البلد. لا نريده، كل شيء بالحرام ما بدنا اياه. يستفيدوا منها مجموعة اشخاص فقط، لا نريدها. نحن بدولة عدل ومطالبنا محقة وسننالها، وستغلق تلك الاماكن رغم انوف اصحابها. البركة كلها طايرة من البلد. انتم بتتوقعوا انه صوتكم ومظاهرتكم هاي تعطي نتيجة؟ يا جماعة الخير، الله يكرمكم، صوتكم وصل لاخواننا، وصل للمسؤولين. مجلس بلدة معربة اخذ قرار وحياخذ مسؤولياته، ما بتكونوا غير رضيانين ان شاء الله تعالى. هالاذى يلي تعرضت له بلدتنا بهاليوم امبارح واليوم اثناء سهر هذول الاوباش، ان شاء الله تعالى رح ينتهي. ما بدنا تخريب، ما بدنا اذى، ما بدنا ضرر. انتم مدنيين عبرتوا عن مطالبكم، ومطالبكم وصلت وصارت عند الجهات المعنية. امام بلدية معربة.